اف دالة تمثيلها المبياني كيدوز من نقطتين ا حيث الاسطول ديالها جوج الاوتوب ديالها ثلاثة، و بي الاوتوب ديالها الاسطول ديالها ناقص واحد والاوتوب هو جوج. جي دالة تعالفية بحيث جي دو ناقص واحد كتساوي صفر و جي دو جوج كتساوي ثلاثة. غادي نلاحظو هنا بان لي زيتاب باش نخدمو هاد المعادلة كتشبه الطريقة باش نخدمو هاد المعادلة هنا كتشبه الطريقة باش نكتبو عفوا الصيغة ديال الدالة الخطية، وهي بطبيعة الحال هي معادلة ديال المستقيم. غادي نشوفو بانها بنفس الطريقة. اذا كنلقاو بعض الخطرات ان التمرين كيقول لك كيعطيك جوج النقاط وكيقول لك راه كينتملوا هاد الدالة هادي، عطينا الصيغة ديالها، وبارفوا كيعطيك شي عدد والصورة ديالو كيقول لك لقى ليا الدالة. اذا نفس الطريقة هنا نبداو باف. غادي نشوف دونك حنا الدالة دونك هنا قال لك دالة تآلفية كدوز من هاد جوج النقط. اذا اف دو اكس كتساوي ا اكس زائد بي، ياك؟ دونك هادي هي الصيغة ديال الدالة التآلفية. حنا خاصنا نلقاو ا ونلقاو بي. اذا في الدالة التآلفية في القاعدة كيقول لك ان ا كتساوي اف دو اكس 1 القاعدة ناقص اف دو اكس 2 على اكس 1 ناقص اكس 2، ياك؟ ف بحال دونك هذه هي الصورة. دونك هذه الصورة ديال العدد اكس واحد. دونك وفي النقطة حنا كنعرفو ان الصورة ديال جوج هي ثلاثة، حيت اي نقطة في الدالة في المعلم كتكون هنا اكس، وهنا الصورة ديالها هي اف دو اكس. يعني هاد اف دو اكس هي الصورة كتكون هنايا، و اكس هي هذه اللي كتكون لتحت. دونك بحال عاوتاني في معادلة المستقيم كيف غادي نشوفو حنا هاد اف دو اكس راه هي ايكغيك. اذا نقدروا نلقاوها حتى اكس ايكغيك. اذا نعقلوا عليها الله يخليكم. اذا ندويو ديما الصورة ديال هاد الافصول هذا هو هاد الاوتوب هذا. دونك نفس الحال نفس الطريقة بحال قلت لك ناقص واحد الصورة ديالها صفر، بحال قلت لك النقطة ناقص واحد صفر، بحال قلت لك الصورة ديال جوج هي ثلاثة، بحال قلت لك النقطة جوج ثلاثة. اذا نبداو بهاد اف بلا ما نضيعو الوقت. اذا هنايا دونك غتكون غادي ناخدو ندير لكم قاعده حتى هي كدار. دونك y بي ناقص y ا الصوره ديال هذا ناقص الصوره ديال هذا ديال جوج. دونك هنا العدد x غتكون x بي ناقص x ا. نعوضو ونلقاو ا معامل ديال الداله جوج ناقص ثلاثة، جوج ناقص ثلاثة هي ناقص واحد، و يكغيك بي اللي هي عفوا اكس بي اللي هي ناقص واحد، و اكس اي اللي جوج ناقص واحد ناقص جوج هي ناقص ثلاثة، وناقص تمشي مع الناقص وتبقى لنا ا معامل الدالة هي واحد على ثلاثة. اذا ا معامل الدالة هي واحد على ثلاثة. اذا هنا اف دو اكس راه هي كنعوضو واحد على ثلاثة اكس زائد بي. مزيان. دابا بقى لنا بي كناخدو شي صورة ديال شي عدد ناخدو جوج. اذا ناخدو الصورة ديال جوج نحسبو. اذا اف كتمر من هاد النقطة ا. اذا غادي ناخدو هنا غادي نقولو ان اف دو جوج كتساوي نورمالمون في الدالة هادي ثلاثة، كتساوي ثلاثة. ولا عوضناها في هاد الدالة هادي غادي تكون كتساوي لنا اف دو جوج شحال؟ واحد على ثلاثة في جوج زائد بي، نلقاو بي. اذا واحد اف دو جوج شحال كتساوي ثلاثة، نعوضوها هي ثلاثة كتساوي جوج على ثلاثة زائد بي. معادلة نخرجو المجهول. دونك هي جوج على ناقص جوج على ثلاثة زائد ثلاثة كتساوي بي. نوحدو المقام ناقص جوج زائد تسعود كتساوي بي هي ناقص سبعة على ثلاثة كتساوي بي. إذا الدالة التآلفية هنا اف دو اكس كتكتب على شكل واحد على ثلاثة اكس ناقص سبعة على ثلاثة. هذا بالنسبة لأف. بالنسبة للجي شنو عطاونا جي دو واحد
عطاونا جي دو واحد كتساوي صفر و جي دو جوج كتساوي ثلاثة. مزيان. اذا هنا جي دو اكس كيفاش كتكتب على الصيغة ا اكس زائد بي. ا شحال كتساوي؟ قاعدة درنا القاعدة ديالنا هي جي دو جوج ناقص جي دو واحد على جوج ناقص واحد. جي دو جوج عندنا هي ثلاثة و جي دو ناقص جي دو واحد هي الصفر، هي ناقص صفر على جوج ناقص واحد اللي هي واحد اللي هي ثلاثة على واحد اللي كتساوي ثلاثة. إذا جي دو إكس كتكتب ثلاثة إكس زائد بي نفس الطريقة. نخدمو بالجي واحد اللي كتساوي الصفر. إذا هنا جي دو واحد كتساوي، إذا غادي نعوضو هنا كتساوي ثلاثة في واحد اللي هي ثلاثة زائد بي و جي دو واحد هي الصفر. إذا بي هنا ثلاثة تمشي للقا في لاخر تكون ناقص ثلاثة. إذا جي كتكتب على الشكل ديال إكس جي دو إكس كتساوي ثلاثة إكس ناقص ثلاثة. إذا كيف ما قلت لكم بحال قال لكم اف دالة تمثيل المبيني كيدوز من نقطتين ا و بي، بحال عطاك الصورة ديال مثلا الصورة ديال اف، الصورة ديال جي هنا ناقص واحد هي صفر و جي دو جوج هي ثلاثة. كنطبقوها كنديرو نفس الطريقة. ديما كتكون الصورة ديال العدد النقطة الأولى ناقص الصورة النقطة الثانية، وعاد العدد ديال النقطة الأولى ناقص العدد ديال النقطة الثانية. بطبيعة الحال هذا كيكون في الأصول وهذا كيكون في الأوتوب. إذا نفس القاعدة هنا بحال هاد القاعدة هادي بحال هاد القاعدة هادي.